أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة رعب بعنوان جدران البيت تتكلم. في عام 1930 ميلاديا كانت أسرة بلازون تقيم في مجمع سكني في شارع جاكسون جوتور في أرجون في أسبانيا. واجهت الأسرة محنة مخيفة عندما بدأوا يسمعون صوت ضحكات مجنونة تأتي من الجدران. عندها اعتقدوا أن خادمتهم الشابة باسكوالا تحاول خداعهم. دافعت الخادمة عن نفسها قائلة بأن الصوت يأتي من الموقد. انتشرت الأقاويل عن الصوت الغامض وبدأ الناس يتوافدون إلى المنزل لسماعه، حتى أن صحيفة التايمز اللندنية قدمت تقريرا عن القضية. بعدها تولت الشرطة القضية وقامت بإحضار بعض الأطباء النفسيين للكشف عن الخادمة باسكوالا. اعتقد الأطباء أن الخادمة تصدر الأصوات من بطنها دون أن تحرك شفتيها، لكن الخادمة نفت ذلك تماما. أثناء التحقيق وجد المسؤولين أدلة تثبت أن هذه ليست خدعة، وأفادت التقارير أن الموقد لا يتكلم فقط ولكن أيضا قادر على مشاهدة ما يجرى في جميع أنحاء المنزل، فهو يذكر بدقة أسماء وعدد الأشخاص الذين كانوا في غرفة ما في وقت واحد. تم إجلاء جميع المستأجرين في المبنى، ووضعت الخادمة تحت الرقابة في مصحة للأمراض العقلية، وأحضرت الشرطة مهندس خبير ليستكشف ما في المنزل ومعه فريقه، وظلوا على اتصال بهم من داخل المنزل. لكن فجأة قطعت الاتصالات وتوقف الراديو عن تلقي موجات الإرسال. بعدها صاح الصوت الخارج من الموقد بغضب قائلا: اقتلهم جميعا. أخذ الصوت يسب ويهدد كل من في المنزل، مما دفع الفريق إلى المغادرة. ثم بعدها أحضر المهندس المعماري مايسون من أجل اتخاذ بعض القياسات من المطبخ، فحدث شيء آخر. تحدث الصوت له قائلا أنه على علم بكل شيء يخص هذا المنزل، وأن هذا الجزء الذي تقيسه مساحته 75 سنتيمتر، وبالطبع كان ذلك المقاس صحيح. خاف ميسون فغادر المبنى وترك أدواته هناك. كان ابن صاحب المنزل أروترو طفلا عندما تحدث معه الموقد، وهو الشاهد الوحيد المتبقي على قيد الحياة حتى الآن. يقول: عندما بدأت التحقيقات كنت أقف مع أبي في المطبخ، فقلت له: أبي، لنترك هذا المنزل لأنه مجنون. بعدها رد علي صوت مخيف يأتي من خلف الجدران قائلا: ليس هناك أحد مجنون. بعد شهرين من الشتائم والتهديدات والضحك توقف الصوت فجأة ودون سابق إنذار، وأغلقت الشرطة القضية وأسقطت التهم من على الخادمة، ذلك لأن الصوت ظل يسمع حتى بعد أن غادرت وذهبت إلى المصحة. اليوم لم يعد المبنى في مكانه، فقد تم هدمه وبنيت على أرضه عدة مباني جديدة لم يحدث بها أي ظواهر أو شواهد غير طبيعية. شكرا لمتابعتكم وي. سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة ومشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من وي.